لك انا كم مرة قايل لك تحرك لما نحكي ويا امك. ايش بيك يوسف؟ تحكي هناك احنا. كافي. لو امريكا خلته ما يعرف يحكي ويا اهله. ايش؟ تعال اضربني، يلا قوم اضربني. بس خليه يضربني. احترموا، احترموا الزاد، انا قاعدة بيناتكم احترموا. ايش حكيت انا يا يمه؟ لك تتحقق. الله يساعدك اخوي. ولك انت ما تخاف على امك؟ امك لو مو الله من يم محاميها كان ماتت من زمان. بس انت فد واحد عاق، ما تخجل ولا تستحي. من يوم رجعت الى اليوم امك ما شافت راحة بحياتها كلها. افتهمت لو لا؟ احكي ويانا عدل. والله شوف حبيبي خالد، ماكو واحد يتدخل بحياتي ولا امشي على مزاجكم، سمعتوا لو لا؟ من احكي وياك باوع لي، افتهمت لو لا؟ انا مو صديقك ولا قاعد وياك على القهوة. احكي وياي عدل، انا خالك. احكي وياي عدل. تريد نحكي وياك عدل مو؟ اطلع برا. اصلا ما اريد اشوف خلقتك قدامي، اطلع برا يلا. يلا يوسف. يا الله. عمت عين التراب تطمك يا اخوي. اخويا ابو زيد. روح ابو زيد. يا الله. ناوي تطرد ابو زيد؟ تطرد اخويا ولك؟ شوف، وكأني لو اريد منك ومن اخوك كان خلفت 20، بس هذا اخويا ولك حزام ظهري، الاخو ما ينخلف. شلون تطرده ولك؟ شلون تطرد اخوه؟ شلون تطرد اخوه؟ ولك تطرده ولك؟ ولك جابني.